عاوزين تعرفوا ايه التخفيضات اللي نازلة في الإبر لاجراندي من المسحوق والأسماك والحاجات دي. تعالي وانا اقولك ايه الحاجات اللي نازلة هناك. بصي، كان في هناك سمك القراطة كان نازل عليه تخفيض، وكمان كان نازل مسحوق الغسيل كان نازل عليه تخفيض، والنوتيلا. فخليكي معايا وانا هقولك كل الاسعار اللي كانت موجودة. الجمبري كان نازل ب14 يورو، على ما اظن بيكون ارخص من كده في الكاريفور، انا برضه هبقى اوريهولكوا. والسمك ده كان نازل برضو ب14 يورو، ده كان تخفيض. وكمان اللي هو السمك ده احنا عندنا بنقول عليه تونة، مش عارفة انتوا عندكم بتقولوا عليه ايه، بس ده كان نازل ب7 يورو، يعني برضو كان تخفيض حلو. وبصي ده كمان اللي هو زي البوري كده، مش عارفة، دول الاتنين كانوا ب3 يورو، هو الكيلو كان ب4. ودي الأليتشه، لا دي السردين، برضو كان نازل عليها تخفيض. والبرانزينو برضو كان عليه تخفيض، انا هقولك دلوقتي سعره كان ب9 يورو، يعني الاتنين دول كانوا ب6 يورو وشوية، فبرضو حلوة. وكمان السلموني كان هناك عليه تخفيض برضو حلو، كان الكيلو ب20 يورو، بس ده الفلاتو يعني القطعة الكاملة، كانت ب20 يورو الكيلو. وده القراطة كان نازل عليه تخفيض هناك، كان الكيلو ب8 يورو، يعني السمكية كانت واقفة ب4 يورو مثلا، او اقل او اكتر، سنة صغيرة على حسب وزنها. كان في كمية كبيرة هناك. ده بقى كانت الفلاتي يعني ده انا بحب بصراحة اجيبه لابني. حاولت اسرع لكم بسرعة الفيديو في المرحلة ديت علشان يعني ادخل لكم على الاوفرتات بقى فعلا اللي موجودة هناك. وهنا طبعا كل الجمبري اللي كان موجود يعني كان بيتراوح سعره، يعني ده كان ب27 يورو عشان كان متقشر. والكاليماري اللي كان موجود برضو، وده كان عشان متشال الراس بتاعته، كان برضو واقف ب28 يورو. كان فيه برضو انواع كتير من الكاليماري، يعني بصي ده وده كمان. وهنا كان شيش طاووق بقى، عاملين سمك على هيئة شيش طاووق، كان الطبق كان واقف ب5 يورو او 4 يورو شوية. وهنا كل الانواع بتاعت الاسماك التانية، يعني ده عاملينه سالموني، عاملينه برجر، كان الطبق واقف ب4 يورو ونص. وده كان القطصة كانت واقفة ب6 يورو ونص. هوريكي بقى بسرعة الحاجات اللي كانت موجودة خطف كده بسرعة قوي. دي طبعا الحاجات بتاعتهم اللي هي بتكون مملحة واسعارها. تعالي بقى ندخل على الزبدة، كلنا بندور على اوفرتا للزبدة. فديت نازلة في الإيبر لاجراندي، الكيلو بتاعها ب9 يورو 16 شنتز، يعني الواحدة واقفة ب2 يورو شوية. فبصراحة هي انا جربتها وعجبتني جدا في الطعم. ودي الفيلادلفيا برضو نازل على تخفيض، كانت ب2 يورو 29. ودي الجبنة اللي هي الشرايح اللي بتتحط في البرجر وكده، كان كيلو. ودي نوع زبدة تانية، بس ده نوع الإيبر ذات نفسه، كان برضو نازل على تخفيض. تعالي بقى للنوتيلا، كان نازل عليها هناك تخفيض برضو حلو. دي كانت 750 جرام، كانت ب6 يورو. و950 جرام كانت ب6 يورو ونص، يعني فرق 50 شنتزم بس. ديت كانت المربى، كانت برضو نازل على تخفيض، والنوع ده حلو جدا. انا اوريكي 900 جرام 950 على ما اظن، ففرقها حلو جدا، 50 شنتزم بس وهتاخدي 200 جرام زيادة. والقهوة بقى، يعني كان في هناك كمية قهوة كتير قوي، كل الكبسولات اللي انتي ممكن تكوني محتاجاها هتلاقيها، امودو ميو بقى، اللافاتسا العادية، كل الكبسولات اللي انتي ممكن تتخيليها كنتي هتلاقيها هناك، ونازل على تخفيض برضو. حتى لو مش كبسولة فهتلاقي هي البودرة، لو انتي عايزاها البودرة عشان تحطيها في المكنة. فكانت بصراحة نزل على تخفيض هناك حلو. ودي كانت اللي هي الكبسولات، دي كانت كبسولات، التانية كانت ورق بتاعت العادية، دي امودو ميو، فكانت نازلة ب12 يورو، كان 70 كبسولة حاجة زي كده.
ودي كانت نازله ب40 يورو بس كان 216. انتي لو كنتي لحقتيها الاسبوع اللي فات كانت نازله ب25 او 27 يورو. لا كانت ب32، مش فاكره قوي السعر بالظبط، بس كانت نازله هي ب32 يورو. وديت اللي بقولك عليها، بتقومي جايبه الكبسوله دي وتحطيها في قلب المكنه اللي هي العاديه، اللي هي الدراع بتاع المكنه، وبدل ما بتحطي قهوه وكده هي ديت بس، دي اللي بتحطيها. فديت احسن بصراحه واوفر، وبحسها احسن بالنسبه لي. دي كانت اللافاتسا بس للمكنه اللي هي على النار، يعني هوريها لك. دي كانت نازله الكيلو ونص، يعني ستة في 250 كانت نازله هي، وكمان الرصة منها كانت نازلة ب10 يورو. 6 وحدات بس للمكنة اللي بتتحط على النار، اللي هي الموكا، مش مكنة اللي هي الاسبريسو، خلي بالك علشان هتفرق. المكرونة برضو كان نازل على تخفيض هناك، ده احلى نوع مكرونة جربته بصراحة يعني، وعن تجربة. دي كانت ب1.5 الكيلو، يعني كان في منها كل الاشكال اللي انتي محتاجاها. احاول اوريكي برضو كل الاشكال اللي كانت موجودة، بس بصراحة ديت حلوة جدا في الطعم، وحلوة جدا في السليق. يعني لما بتيجي تسلقيها مش بتحسي ان المية بتاعتها يعني بيضت بقى وكده، لا انت زي ما بتحطيها زي ما بتشيلي المية بالظبط. كان في منها الانواع كلها، يعني القلم الصغيرة والقلم الكبيرة، كان في منها الانواع ديت. انا بصراحة برجح اكتر نوع القلم الصغير، يعني تكون في الشوكة كده شكلها احلى. ودي برضو كانت موجودة. وفي منها بقى اللي هي كانت انتجرالي، بس مش نفس النوع، يعني هو زيادة 20 شنتزم او 30 شنتزم في الكيلو زيادة عنها. وده الرز كان هناك ب3 يورو اوفرتا برضو، بس حسيته غالي شوية، يعني حسيت ان الكيلو ب3 يورو غالي. هنا بقى الراعي الرسمي بتاع النهاردة الريو ماري، نازلة 14 قطعة ب12 يورو بس، وطبعا انا خدت منها. والصلصة برضو كان نازل على تخفيض رهيب، كانت ب70 شنتزم، فكانت حلوة قوي. انتي بقى لو عندك غسالة اطباق ومحتاجة الكبسولات بتاعتها ومحتاجة كمان الصابون بتاعها ومش عارفة تجيبيه منين، تعني انا هقولك هو هنا. الصابون اللي فات ده كان نازل عليه تخفيض، كان ب10 يورو 90 غسلة. وهنا الكبسولات بتاعتها، بصي هو هنا بيبيعلك بالكيس، يعني الكيس كان واقف لا ال4 اكياس او ال3 اكياس واقفين ب8 يورو، بس هنا دي 5 علب 5 اكياس جوه، يعني 85 كبسولة. وفي واحدة تانية كانت برضو 100 كبسولة، هقولك سعرها. الفينش كان ب9 يورو، ب8 يورو ونص. والبيرال كان مش فاكرة بصراحة كان بكام، بس انا ارجح يعني عن تجربتي الشخصية الفري احلى بكتير. عجبني قوي في نظافة الاطباق، وعجبني كمان ان هو كان كويس قوي مع الغسالة بتاعتي. دي ال100 كبسولة زي ما بقولك كانت بنفس سعر ال85 كبسولة، كانت ب13 يورو. يعني انتي لو خدتي ال100 كبسولة من هنا، ده الكلاسيكو، والتاني كان مش عارفة بريحة ايه او كده. انا من وجهة نظري ال100 كبسولة احسن من ال85، يعني هو فرق 15 كبسولة، بس بصراحة ال100 احسن. وهنا بقى البروفومي دول بصراحة مش بحبهم قوي قد ما بحب اللي هو الكونشنتراتو، اللي هو التاني اللي بيكون ازازة بتكون صغنطوطة كده شوية، بتكون قوية اكتر. ده بقى لو انت عايزة تعقمي بقى الهدوم وتديها ان هي ريحة ونظافة اكتر، فممكن تستخدمي ده. مستخدمتوش انا بصراحة، بس بقولك عليه. الداش بقى الازايز، هو الكبسولات بتاعته احلى. انا جربت ده وجربت ده، بس الكبسولات معايا كانت اقوى وكانت احسن. وكفايه انك بتحطي كبسوله بس في قلب الغساله وخلاص. يعني هو كان واقف ب13 يورو، والكبسولات بتاعته كانت واقفه برضو ب12 يورو 13 يورو كانت ب12 يورو ال65 كبسوله، او ال45 كبسوله ال49.
انا جبت ال65 اللي هما 64 كبسولة ديت انا جبتها. يعني بصراحة انا بعد ما جربت الكبسولات ما بقيتش اجيب اي بودر خالص. ريحة نفاذة، بتخلي الهدوم فعلا ريحتها قوية جدا، ونظافة، بتنضف لي الهدوم قوي اكتر كمان من البودر. وكفاية ان هي مش بترسب، يعني مش بتطلعي الهدوم عليها رواسب كده. هنا بقى البامبرز كان نازل اوفرتا، بس كان رقم 3 بس، يعني ما انا ملقتش 4 ولا 5 ولا كده. فانتي لو انتي بتستخدمي 3 ممكن تروحي تجيبيه من هناك. وهنا لسالفيتيني برضو كان نازل على تخفيض. هنا بقى الهوجياس ديت كان فيها ال5 وال6 وكده. وهتلاقي برضو عليها تخفيض، يعني هتلاقي سعرها برضو حلو. انا برضو هحاول اجيبلك سعرها دلوقتي، مش فاكره انا صورته بصراحه ولا لا، بس دي كميه البامبرز اللي كانت موجوده هناك، صورته ب25 يورو. كان نازل عليها فعلا تخفيض. البامبرز 6 بقى الموتاندينه هو اللي كان موجود، انما 3 كان موجود بامبرز عادي. فانتي شوفي انتي محتاجه البامبرز نوع ايه. انا قلتلك المقاسات اللي كانت موجوده عشان ما تروحيش تبقي حاطه حسابك واملك على حاجه ومش هتلاقيها. ما تنسيش تعملي لي متابعه بقى، وهحط لك العنوان في اخر الفيديو. انا كنت في ايبر لاجراندي اللي هو كان في روتسانو. انتي ممكن تاخدي ترام 15 وتروحي هناك، هو ده اللي بيوصل لحد هناك. مش عارفه بصراحه ايه الطرق التانية ان ممكن توصليها، بس هو في الفورداليزو اللي في روتسانو.